بسم الله الرحمن الرحيم. إن شاء الله خلال هذه الفيديو سأحاول تسطيب برنامج اندماج في حاسوبي، وسأقوم بشرح الطريقة من البداية إلى النهاية. بالنسبة للناس اللي عندهم كيخدموا بجيت، كيتطلبوا فايرفوكس يكون آخر إصدار، وبالنسبة للاندماج كيتطلب فايرفوكس يكون من النسخة ديال 52. باش نحلو هذا المشكل كندخلو للسي، ندخلو لبروغرام فايل، وهنا نحاولو نكريو واحد الدوسي جديد. على سبيل المثال وي كونتينيو نسميوه اندماج. هذا نحتاجو باش نانستاليو فيه فايرفوكس القديم. صافي نسجل هكا، نمشيو للدوسي ديال الاندماج. هو هذا، نمشيو لهاد الدوسي هذا اللي فتحنا دابا. هنا فيه ندخلو لهاد اللوجيسيال كنلقاو فيه فايرفوكس والجافا. انا الجافا حاولت ديجا نانستاليتها، وغنحاول بعدا هاد المره هادي باش نانستالي فايرفوكس من البدايه. كندير لي انستالي، ملي يكمل هاد وي سويفون، هنا كنديرو ليه بيرسوناليزي باش نعطيه داك الدوسي اللي كرينا من جديد. كدير باركورير، كتمشي للدوسي سي، كتدخل بروغرام فايل، هو هذا، كتمشي حتى لداك الدوسي ديال الاندماج، هو هذا، كدير لي اوكي. هنا باش يلوح لينا فايرفوكس القديم باش ما يتعارضش مع داك فايرفوكس الجديد. ندير لي سويفون انستال. هنا دابا غندير البيسي غيكون فيه جوج تقريبا ديال النسخ ديال فايرفوكس 52 وفايرفوكس اخر اصدار. هذا بالنسبه للناس اللي كيخدموا بالجيد، يعني كتحتاج هذا. بالنسبه للناس ديال الاندماج كيحتاجوا هذا الفايرفوكس النسخه ديالو تقريبا 52. النسخه ديال 52. هنا اولا غنحاولوا بعدا نضبطوا هاد الاعدادات ديال سميتو ديال فايرفوكس 52. الناس اللي كيفضلوا الطريقه القديمه كيجي هنا كيدير بوطون دروا وكيدير بوطون دموني باش يبان ليه هاد سميتو هاد بار دموني، ولا كيجي لهنا كيدير اوبسيون. جميع الطرق بحال كدير اوكي. اول حاجه خصك تمشي لافونسي، ملي كتمشي لافونسي كدير ميزاجور. اول حاجه خصك دير جامي فيريفي لي ميزاجور، تخليها هنا وتكروشي على هادي كتكون هكا، كتحيد ليها هاد العلامه هادي، حيت كيقول لك هنا ايتيليزي ان سيرفيس اون غير بلون بو انستالي لي ميزاجور. يعني واخا دير هاد نو جامي انستالي لي ميزاجور، البرنامج ملي كتشعلو وكتطفيه كيخدم اون غير بلون، وكيقدر يتيرشارجي لك لي ميزاجور اللي اذا مشى حتى دار ميزاجور ما كاينش يخدم لك تقريبا فايرفوكس هنا. اول خطوه هي هذه. ثاني خطوه هي كنمشيو للسيرتيفيكا، كنمشيو افيشي السيرتيفيكا باش نزيد ناجوتيو السيرتيفيكا ديال الاندماج. كدير امبورتي، كتقلب على الدوسي فاش حطيتي السيرتيفيكا ديالك. انا حطيتها في هذا الدوسي ديال الاندماج، السيرتيفيكا كدير لي اوكي. هنا كدير لي المود باس اللي درتي ليه، كدير اوكي. صافي كتبان عندك، كدير اوكي، كتخرج من هنا. هنا في بعض الاحيان كتجي للسيكوريتي، كدير ليه جينيرال بيرفينير لوسكو، كتجي لهاد جينيرال prévenir lorsque les sites essaient d'installer les modules complémentaires. كتدخل complémentaire. انا كنزيد هنايا واحد السيت ديال هذا الاندماج هذا، كندير له كوبي، كناجوتي مع هاد سميتو مع هاد لي زيكسيبسيون، كدير له كولي، كدير له اوتوبوزي اونغيستري لي موديفيكاسيون. كنمشي لهاد كونتوني، نفس الشيء بالنسبه للكونتوني. هاد بوب اب الى عندك هادي مكروشيه بحال هكا كدير لي اكسيبسيون، كدير لي هذا وكدير لي اوتوريزي. هذا يعني ما يبقاش يبلوكي لي بوب ابس ديال
ديال هاد الاندماج، كدير اونغيستري الموديفيكاسيون كتخليها. دابا حنا راه درنا الموديفيكاسيون كامله ديال هادي هي الموديفيكاسيون اللي كنديرو في السيت ديال فايرفوكس. قلنا كندخلو لوبسيون وكنمشيو لافونسي، كنبلوكيو هنا لي ميزاجور وكنحيدو هاد ديكروشي هادي. ملي كنحيدو هادي كنجيو لي سيرتيفيكا افيشي لي سيرتيفيكا باش نزيد ناجوتيو السيرتيفيكا ديالنا. كدير اوكي، كتمشي كتبدل هاد لي سيكوريتي هاد قلنا لي زيكسيبسيون هنايا، وكتاجوتي لي زيكسيبسيون في هاد الكونتوني حتى هي لي بوب ابس. صافي حنا دابا هذا درنا ليه الاعداد ديالو باش تاكد بان هاد النسخه ديالك هي فايرفوكس 52. كتجي هاد علامه الاستفهام اللي كتبان لك هنايا، كتكليك عليها كتنزل تحت ابروبو دو فايرفوكس. هنا كيعطيك الرقم ديال فايرفوكس 52.01. صافي كتخرج، ما دير ليه سميجه زور. الا درتي ليه ميجا زور كتمشي لك هاد النسخه هادي وكيعطيك نسخه جديده. ما كيقبلش الاندماج، ما كيخدمش لك في نسخه جديده اكثر من هاد 52. كنسدو هاد فيرمي لي زونغلي. بالنسبه سميتو كنديرو بوطون ديماري، كنكليكو على بوطون ديماري، كنجيو لهنايا كنديرو الجافا، حيت بعض المرات شي وحدين كنديرو الجافا. ملي كطلع لينا هاد الجافا كنمشيو كونفيغوراسيون ديال الجافا. الا ديجا انستاليتيها كاين نسخه 8 وكاين نسخه 7. انا انستاليت النسخه 8 اللي انستاليت هنايا وخدامه مزيان. انا اول حاجه كنمشيو للجينيرال، كنمشيو للميزاجور. اول حاجه كنديرو هاد اوتوماتيزي، كنديكروشيو عليها هادي نو با فيريفي، كنحيدو ليها العلامه. الا لقينا العلامه كتحيد عليها، كنمشي لهاد الجافا هادي كدير لي فيزياليزي. هنا كتاكد الا عندك جوج ديال الجافا ولا ثلاثه مانستالين في البيسي، بحال دابا الجافا 7 والجافا 8 والجافا 9. صافي هنا كتجي هنايا كتختار واحد الجافا اللي دير الاقلاع. مثلا انا الجافا اللي عندي هنايا 8 خذ رقم 8. صافي كدير ليه هاد العلامه هنا. الا لقيتي عندك جوج ولا ثلاثه كتحيد لهم دوك الجوج الاخرين، كتحيد لهم العلامه وكتخليها في واحد، كتخليها العلامه هنا. كدير اوكي، كدوز للسيكوريتي. بالنسبه للسيكوريتي هنا موديفي لا ليست دي سيت. هنا لي سيت كتعطيه لي سيت اللي يقدر تخدم مع الجافا، كنعطيوها هنا. كنديرو اجوتي كنأجوتيو داك السيت اللي كنأجوتيو السيت اللي محتاجين ديال الاندماج. كدير لي هذا كوبي. غنخليكم هذا الدوسي هذا في الديسكريبسيون ديال الفيديو، كوبي ولا في الكومونتير الاول. هذا نخدمو هكا، كدير ليه هنا اجوتي. هنا ما كتخدمش بوطون دروا، ما كتخدمش ليه، كدير كونترول في. ملي كدير كونترول في اوتوماتيكمون كتحط داكشي اللي كوبيتي هنا. صافي كدير ليه اجوتي، صافي كدير اوكي. ها هو تزاد هنا. بالنسبه للناس اللي كيخدموا بلي مارشي بيبليك حتى هو كيزيدها هنايا. بعض المرات السيت ديال المارشي بيبليك كيحتاج الجافا، هادشي ما عنده علاقه. المهم باش تزيدها هنا باش ميبقاش يبلوكو ليك، باش يخلي السيت ديال المارشي بيبليك تخدم مزيان. كتجي لهنايا جيري لي سيرتيفيكا، كتكليكي عليها، كتمشي لهاد التيب دو سيرتيفيكا، كتكليكي على هاد السهم هذا، كتنزل لتحت اوثنتيفيكاسيون دي كليون. كتزيد هنا كدير اجوتي امبورتي سيرتيفيكا. كتشوف انت السيرتيفيكا في ناحية كاع سيرتيفيكا ها هي. كدير اوكي، كدير اوفرير، كدير ليها المود باس هنا. دابا هاد المود باس هذا الا درتي ليه مود باس نهار تفتح البرنامج ديال الاندماج كيطلب لك واحد المود باس. هذا المود باس هو اللي لا هنا كدير اجوتي سميتو، كدير اجوتي سيرتيفيكا. هنا كيطلب لك مود باس ديال السيرتيفيكا. اللي درتي بالسيرتيفيكا كدير ليه اوكي، كيعطيك واحد مود باس اخر جديد. هنا هذا دابا هذا
saisir un mot de passe pour accéder à votre fichier du clip personnel. هذا إلا درتي لي هذا المود دو باس هذا خصك تعقل عليه، حيت نهار تفتح برنامج ديال الاندماج كيطلب لك هذا المود دو باس هذا. إلا ما درتي والو غير ملي يعطيك هذا الميساج بحال هذا كدير ليه اوكي كيدوز، يعني ما تكتب فيه والو. هنا خصك تنتبهوا الاخوان، راه الا درتي واحد المود دو باس هنايا خصك تعقل عليه، و اين فوا كتفتح البرنامج كيطلب لك هذا المود دو باس هذا. هنا انا ما غنديرلوش مود دو باس، كدير له اوكي صافي كدير ليه فيرمي. دابا حنا راه زدنا السيت ويب هنايا اللي تخدم مع الجافا، وزدنا السيرتيفيكا ديالنا هنا كنجيو افونسي كتكليكي عليها وكتنزل لتحت كامل. هنا كاين شي وحدين كيقول لك كتاكتيفي هادي، اكتيفي لونفيرونمون بحال هادي ما لقيتيش فيها العلامه كدير ليها علامه، وكاين اللي كيقول لك لا هادو خصك تحيدهم. انا خليتهم هكا وخدام معايا كلشي، كتحيدها هاد سميتو utiliser le format client hello compatible SSL 2 صافي كتخليها هكا الاعدادات بحال هكا كدير ابليكي ماشي يسجل هادشي. كنرجعوا للجينيرال بعض المرات اوكي كنرجعوا هاد الجافا عاوتاني كونفيغوراسيون جافا، كتكليكي على الجافا باش نقلبوا عليها، كنمشيو للكونفيغوراسيون ديال الجافا. هنا بعض المرات البرنامج ملي ما كيبغيش يخدم معاك مزيان كتدخل لهاد الجينيرال وكتجي لهاد البارامتر. ملي كتجي لهنايا كترجع هاد الكيرسول كترجع حتى الاخر، كدير ليه سيبريمي الفيشي، كدير له اوكي باش يحيد ديك لي فيشي طومبورير اللي كاينين اللي كيحبسوا سميتو. كدير له اوكي وكترجع عاوتاني ابليكي اوكي وكترجع من جديد عاوتاني. ملي كترجع من جديد خصك ترجع داك الكيرسول لبلاصتو، كترجعو هكا كدير ليه اوكي. هاد المره ما ديرش سيبريمي لي فيشي، ها كدير ليه اوكي ابليكي اوكي. دابا درنا لا كونفيغوراسيون ديال الجافا ودرنا لا كونفيغوراسيون ديال فايرفوكس، بقات لينا واحد الخطوه الاخيره اللي هي ندخلوا للديسك سي. كندخلوا للديسك سي وغنقلبوا على لي بروغرام فايل وغنقلبوا على الدوسي جافا، غتكليكي عليه ودير بوطون دروا ودير بروبريتي. ملي يخرج لك هاد بروبريتي كتمشي للسيكوريتي. هنا دابا كتحط الكيرسور على هذا كرياتور بروبريتير كدير ليه موديفي، كيعطيك هاد الميساج اوتوريزاسيون بور جافا، يعني جافا باش يعطيك لوتوريزاسيون باش يدير اكسي لهاد سميتو. كتجي لهنايا كدير ليه اوتوريزي ابليكي اوتوريزي، كتخليها هكا كدوز للاخر. هذا راه فيه اوتوريزي، الاخر حتى هو كلهم تقريبا كلهم انا كلشي كندير لهم هكا اوتوريزي باش يعطيني نفس البروبريتي. ملي كنسالي كدير ابليكي اوكي. دابا راه درنا لا كونفيغوراسيون ديال الجافا ودرنا لا كونفيغوراسيون ديال دوسي جافا ودرنا لا كونفيغوراسيون ديال فايرفوكس. ما علينا الا غير نكليكيو على هذا فايرفوكس هذا باش نحاولوا ندخلوا للاندماج. بالنسبه للسيت ديال الاندماج كدير دبليو اتش تي بي، شوف واش كاين هنا، هي هذه كدير لي اونطري. دابا راه خدام كدير له اوكي. بعض المرات كيعطيكم واحد الميساج اوكي كونتيني. ها الميساج اللي كيكون في الاول ديك الساعه اللي درتيه في الجافا راه كيطلبوا لك هنا داك المود باس. الا درتي مود باس راه خصك ديرو هنا، ما درتيش كدير اوكي اوتوماتيكمون. كتخليها هكا كدير شيرشي كدير اكسبت جاكسبت لي ريسك كدير اكزيكوتي. ملي كدير اكزيكوتي راه كيلوح لك واحد بتيت بروغرام ديال الجافا اللي هو هذا. هنا علاش ما كيبغيش يلوح لك السيت، كاين واحد هنا شتيه، كاين هاد الواحد هذا كتجي كدير ليه غير سيبريمي كدير ليه اونطري. هو دابا عطانا الجافا بالنسبه للسيت صافي. كتجي لهنايا كدير الاخر ديال السيرتيفيكا ديالك ليدونتيفيكاسيون، كدير هنا مود باس
صافي كدير كونتيني صافي كيدخل عندك. هو دابا خصك التنسيق. بالنسبه للناس اللي مكيبغوش يخدموا بهاد فايرفوكس ملي كنستاليو الجافا ولا فايرفوكس، راه غتلقاو واحد بتيت لوجيسيال هنايا، هو هذا اللي كاين هنايا لوجيسيال في الاقلاع، في الدوسي ديال الاقلاع. هذا كتمشي لهاد اندماج بروت، كتكليكي عليه دو بو فوا صافي يفتح لك سميتو نسدو هنا، دير كونتيني اوكي جاكسبت كونت اكزيكيتي صافي كتخدم من هنايا. نتمنى يفيدكم هذا الفيديو هذا باش تانستاليو برنامج اندماج في البيسيات ديالكم، وغير عقلوا على الخطوات ديال تكري واحد الدوسي جديد في بروغرام سي باش ما بقاش يتعرض لك فايرفوكس جديد مع فايرفوكس القديم، وان شاء الله يكون غير خير.